محمد قاسي سعيد، علي بن شيخ وسمير العماري. ستتفاجأ ربما وقد لا تتفاجأ. تبع معايا يا سيدي، كنت نعطيك انت carton jaune، عندك carton jaune سي محمد. لا، rouge direct، rouge direct. لا لا، الروج لا لا، باش يشوف الصورة. اعطينا هذه الصورة قبل ما نتكلم على المكان، الصورة فقط. على بالكم الصورة هذه تعمل siège هذا. c'est grave، هذا siège. هذا يا جماعة الخير مقر الرابطة الولائية لسكيكدا. كأنك راك داخل مكان. ماكش داخل. ماكش داخل، والله عندك الحق، كي ما راكش داخل. داخل حاله. ولا داخل في حيط، هاك داخل في حيط. هذا تدخلوا. هذا تدخلوا لازم تمرض تمرض. هذه صورة رابطة الولائية لسكيكدا، مقر الرابطة. والله أنا كي بعثوا لي الصورة شفتها كذبت، قلت بالك هذه صورة أيضا كانت عند زميلنا عبد الرحمن بالعالية اللي وضعها على موقع التواصل الاجتماعي. حتى تأكدت من الصورة، قلت est-ce que صح هذه رابطة سكيكدا الولائية؟ على بها سكيكدا الآن الفريق راهو يعاني في الأقسام الدنيا، على بها سكيكدا اللي خرجت أكبر أو نجوم جزائرية أصبحت في هذا. وش رايك في هذه الصورة يا أخي؟ درت النواظر اليوم تشوف مليح محمد. واش حاب نقول لك يا رضوان، والله غير هذه هي l'image تاعنا، الله غالب. هذه شوف وين لحقنا، يعني مقر تاع ولاية de football في سكيكدا عامل كيما هادشي، والله غير عجب. وزيد نقول لك انا اكثر رضوان، هذا مقر تاع ولاية سكيكدا، لو كان تشوف المقر تاع راية شباب القبة اليوم ما كاش كاع، راح راهو تحت الارض. راهو تحت الارض، ما كاش. ريبوه. ريبوه خلاوه هكذاك. c'est l'image de football algérien. علي صورة تاع المكان اللي قلت ما كاش وين تدخل اصلا. انا نقول لك انا حاجة، ما تسودش انت الصورة هذه يا رضوان، انت راك تسود في الكره الجزائرية. شنو نسود؟ هذه حقيقة سي علي. ايه لا، لازم ماك تسود يا سي رضوان. ما نسودش، نقول ما لازمش تسود، إيه لازم تقول هذا ماشي تاعهم، ماشي صح. هذه رابطه ولائيه في سكيكدا. سمير، شيء غريب وغريب جدا. C'est malheureux pour une fédération كانت عندها 800 مليار. 120 مليار. كنا قادرين au moins نكريو des petits appartements pour. C'est malheureux، c'est malheureux. هذه كما يقول هو حالة تسيب. حالة تسيب كبيرة، حالة تسيب. نتمنى الاتحاد الجزائري كرة القدم يشوف مثل هذه الامور. دبلوماسية، ما تكلمتيش على الدبلوماسية. ما كاين حتى دبلوماسية، انا شحال وانا نقول لكم عليها، بصح انتم من بعد ما يخرجوا الناس يبداو يقولوا تقولوا او قال بن شيخ او قال. شحال وانا نقول لك ما كاينش دبلوماسية، كاين دير طلع ال football تاعك في المستوى، la preuve عايرنا هذا، طلع ال football تاعك في المستوى، ماشي هذا نهضر على تاع la FIFA. تاع la FIFA. طلع ال football تاع un championnat propre، honnête، sérieux، les stades الحمد لله الدولة بنات الملاعب روعه. حنا نغيروا لو كان رانا دوكا في عمرنا l'âge تاع هادو تلعب في ملاعب كيما طلعوا championnat في المستوى، soyons sérieux، contrôlez les clubs، faites un championnat propre، honnête، وطلعوا le niveau. Automatiquement les joueurs منا يزيدوا يوليو يبروغريسيو énormément، ils auront un progrès énormément مع اللاعبين اللي راك تجيب من الهير، دير faire deux équipes ولا ثلاثة قويين التماتيك. كي تروح تلعب في l'Afrique وتدي les clubs يديو، l'équipe nationale، les équipes nationales يديو. خويا كي يروح président de fédération او جا تاع l'Algérie اللي راهو ال football تاعهم في القمه، او انت كيفاش كيحترموا في فرنسا parce que t'es champion du monde، كيفاش يحترموا الالمان parce que دات 1000 coupes du monde، يحترموا الارجنتين علاش؟ كي ندير لك كي تقول لي انت ما كاش دبلوماسية رياضية، ولا سؤال منك ثاني قاسي سعيد، بماذا تفسر مثلا الشلماني من ليبيا يفوز على جهيد زفزاف، وليبيا راهي تقريبا ربي معاهم يا خاوتنا في ليبيا مع واش صرا من فيضانات، وايضا البلاد ماهيش مستقره، النتائج تاع ليبيا ماهيش قوية. انت لما تشوف السيشل عندهم ممثلين في الكاف، تشوف بلدان مجهريه، بلدان صغار هكذا تلقى عندهم ممثلين في الكاف، من بعد يعني كاين دبلوماسية، ما عندوش نتائج كبيرة. دبلوماسية كيف ليبيا والسيشل؟ إيه كملت يا سيدي، انا نعرفك، انا عيني كي نشوف في عينك نفهم وينك حبيت تروح. انا نجاوبك. Premièrement حنايا كنا بشحال وحنا ما كاش اللي يجيري ال football algérien. صح. هنا ما كاش اللي كان يسير ال football algérien. او قالها هو. ما كاش كانوا شخص او شخصين اللي كانوا يسيروا كرة القدم وما خارجين من الاخر من المنظومة. نوليو لتاع ليبيا، تاع ليبيا مده شحال هو 5 ولا plus وهو في الكاف. هكذا يشوفوا تاع ليبيا راهو مده شحال في الكاف. والعلاقات اللي عنده مع الجيران وقاعيتك. يعني كاين دبلوماسيه. ماشي دبلوماسيه، انت ما كاش، tu es absent. تسمى كي راح la fédération، كي بعثوا ال président راح تما، تسمى كان ما كان حتى دبلوماسيه، ما كانش في fédération فارغه. هما يشوفوا بلي راكم فارغين، donc يقولوا شنو هذا، يقولوا دير هذا ومو هذايا عنده 5 سنين ويخدم كذا. ما كان دبلوم. طلع le niveau du football، طلع le niveau du football تاعك، ومن بعد هذيك تولي قوي. وكي تولي قوي، bien sûr، من بعد تولي تنجم تبلاصي صحابك، ينجموا يعاونوك. يعاونوا البلاد. هذه هي اللي نشوفها. محمد، واش حبيت تضيف؟ الله برك راح سؤال: هل كانوا عندنا رجال في الكاف؟ كانوا عندنا رضوان. هو قال كان سياسة الاقصاء، قال لك اللي يجي ينحي. هدرها. هدرها، نعم. كانوا عندنا رجال في الكاف، صح، اللي يجي ينحيهم. نذكرك انايا l'affaire تاع ولد زميرلي، كاع شفا ولا كيفاش ال dossier تاعو، تاع بهلول، تاع لا، بهلول شارك في الانتخابات وخسر. ايه، mais كيفاش كان عندك الله يرحمه قرباج، نحيتو. عندنا اليوم محضر بدني تاع الحكام تاع الكاف، ام بعد جزائريه، ام بعثوا la fédération باش ينحيوه. ال fédération هذه جديده؟ non. لا، القديمه، القديمه، باش ينحيوه. كان عندنا لكن البعض يقول لك، انا هذا سؤالي ربما ليك وسمير، البعض يقول لك ما فائدة هذه الدبلوماسية وحنا فزنا بكاس افريقيا في 2019 بدون اي ممثل في الكاف؟ يعني جايك، هو قال لك على النتائج هما اللي يخليو الدبلوماسيه. ربحنا 2019، ما كان حتى دبلوماسي. خليني نكمل لك بك رضوان، نولي لك للشيراتون، نهار كان سي زفيزف هو اللي ما خلاش عمار شرف الدين يدخل باش يهضر. قال لهم يخرج هو ولا ندخل. كيفاش انت حبيت يكون عندنا رجال في الكاف؟ وهذه الذي حدث، هذا اللي حدث هذا، يعني انا باش ناكد لك، اللي حدث هذا اغضب كثيرا موتسيبي ورجال الكاف. قال لك هادو des Algériens ما يتفاهموش بيناتهم. قال لك كيفاش حنا نقدروا نعاونوكم حتى في ال dossier تاع la Coupe d'Afrique؟ إيه، استنى. حتى في ال dossier. وحتى عمارة شرف الدين جابوا موتسيبي، ماشي الجزائري بعثاته ولا ياك d'accord؟ جابتوا موتسيبي، ولكن زفزاف رفض. نكمل بك هنايا. لا، نزيد لك نقطة في نفس السياق. سونغور، رئيس الاتحاد السنغالي لكرة القدم، اللي هو نائب رئيس تاع موتسيبي، رئيس الكاف، جاء لهنا لملعب نيلسون مانديلا لحضور لقاء السنغال، لم يجد احد في الاستقبال، وراح منا ما عطاولوش même pas un petit cadeau هكذا، تمر تاع الجزائر، دقلة نور ولا. كيفاش حبيت؟ قال لك ما قيموش، يعني ما جاونا. الجزائر دفعت اموال باش نظمت كاس الشان ونظمت كاس افريقيا لاقل من 17 سنه، العاب البحر الابيض المتوسط، ولكن لم نستفد شيئا بسبب الذين كانوا يحكمون في خليني باقي نكمل لك هذه علي قال. ما اسمح لي. تفضل. ما كانوش يحكموا في الفاف، يتقي يعني مولاكم. كانوا في ما كانوش، كانوا زوج عباد يحكموا وخارجين من الاخر، اتقي مولاكم. نكمل لك بك، علي قال عندنا الملاعب وعندنا هذه وعندنا هذه، ال football تاعنا الملاعب عليه ماناش نلعبوا فيهم، هذا هو المشكل. علاش هذه الملاعب ما نستغلوهمش وما نلعبوش فيهم؟ كيفاش حاب نرفع المستوى؟ اللي حنتكلموا عليها بعد قليل في ال CRD. سمير، حبيت تضيف شيء ربما باش نروحوا لباقي التصريحات؟ رضوان، انا نظن ان هذا النقاش شوية بيزنطي. لماذا بيزنطي؟ surtout اللي يديروا التتويجات ضد الدبلوماسية الرياضيه. انا يعني أظن يقول لك ربحنا بلا. هذا بيزنطي. انسان يكون واعي يعرف باللي البلد القوي هو البلد القوي في الجزائر داخل البلاد، وهو البلد الذي هو قوي خارج البلاد. لازم نكونوا عندنا قاعده، القاعدة هي في ال football algérien كما يقول عليه لازم يكون structuré، لازم يكون عندنا منظومة قويه. sereine، منظومة saine تكون يعني نظيفة. نظيفه. نعم، ونزيهه نزيهه. نزيهة وتحقق نتائج. بموازاه لذلك لازم تكون عندك une représentativité في l'étranger. اذا انت même si عندك راك قوي. ما هي اهمية هذه la représentativité في l'étranger؟ ما هي راك فزت بكاس. ما هي يا رضوان، نسقسيك سؤال بديهي. افريقيا. سؤال بديهي: لماذا الجزائر تحاول أن تكون عندها كلمة في المحافل الدولية؟ هذه السياسة حاجة وفي الرياضة حاجة. نفس الشيء، نفس السياسة الرياضية داخلة في السياسة tout court. لازم احنا نكونوا عندنا رجال هنا في الجزائر ينظموا لنا الكرة الجزائرية بصفة يعني حسنة. نفس الرجال أو les représentants تاعهم لازم يكونوا عندهم كلمة في la CAF، في la FIFA. وفي الجنب. هذا هو البلد القوي. انا ce que je trouve anormal, c'est qu'il y a des gens en Algérie qui pensent qu'on peut être très fort في تكون عندنا يعني كره يعني مخدومة وتتويجات و c'est pas la peine يكون عندنا ممثلين في الكاف. un vice-président de la CAF. C'est pas normal, c'est pas normal. كيفاش انا تتبع القوانين؟ tout ça وين؟ Tout ça في ال comité exécutif de la CAF. Tout ça لازم تكون عندنا كلمه، لازم كلمه. نعطيك un simple، يعني pas ماشي في سبيل الحصر، القانون تاع باهاماس جا sur proposition de l'Algérie. هذه c'est un point تحسب للجزائر. استفدت منه افريقيا كامل. واستفدت في افريقيا. C'est-à-dire حنا لازم نكونوا قويين، هذا شيء بديهي. لازم نكونوا هنا، لازم تكون عندنا فرق وطنية عندها نتائج في الساحة الدوليه، mais لازم تكون عندنا يا حبه ما تاني يكون un Algérien vice-président de la CAF ou pourquoi pas président de la CAF demain. ان شاء الله، ولكن.